اعزائي المشاهدين، اليوم غتشوفوا معايا واحد القصة من اخطر القصص اللي غتسمعوها في حياتكم. قصة مشابهة للقصة ديال السويسريه اللي حاول رئيس الجماعة انه يصفيها ليها بالسم، بزغب الحلوف وبالزئبق. اليوم وكانت هذيك القصة لاهداف سياسية، ولكن اليوم غنشوفوا قصة اخرى مع الاخت نعيمه، قصة حتى هي تقريبا مشابهة. كتعيش في فرنسا، عندها جنسية فرنسية، جات للمغرب كتلاقى بواحد اللي كان غيصفيها ليها، ولكن تشبتها بالذكر ديال الله عز وجل هو اللي نجاها، وباقا كداوى دابا الحمد لله، ولكن هي في صحة جيدة. والمشكل الكبير انه ماشي غير بغى يصفيها ليها وصافي، هو انه دخل عصابة اللي بغات تنصب على الدار ديالها، وهاد العصابة اللي فيها رئيس الوداديه السكنية اللي هي فيها. غنسمعوا القصة ب les détails ديالها باش تعرفوا ان كاين شي حوايج خص المغاربة يعرفوهم وخصهم ياخذوهم كدرس في حياتهم. لا نعيمه، مرحبا بك على صوت العدالة. بغيتك تعطيني بمختصر، ماشي كيف ما عاودنا، بمختصر. امتى خديتي الارض، بنيتي، سكنتي؟ السلام عليكم. انا واحد المهاجره اللي يعني دوزت واحد 30 سنة في الهجرة، وبكل الحمد لله بكل احترام للدولة ديالي والرايه ديالي. واليوم سيدي انا في 2000، في سنة 2000 كنشري واحد البقعة في وداديه النجاح اللي في الدروه، وبنينا في 2001. ومن بعد 12 سنة غادي يتبدل الرئيس الودادي اللي خدينا حنا، ما خديناش كمستفيدين. انا خديت من عند المستفيد اللي هو الاخ ديال رئيس الوداديه، خديت من عنده هذيك البقعة، خلصناها، خدينا القوانين ديالنا، عندنا الحمد لله ال plan ديالنا، عندنا الرخصة خارجه من الجماعة، عندنا شهادة ادارية، يعني عندنا جميع الحمد لله باش تقامت هاد الدار. ساكنين في امان الله. تبدل الرئيس ديال الوداديه، واش هذا الرئيس ديال الوداديه جديد؟ واش عمرو تواصل معاكم في ديك الوقيته؟ ما كنعرفوه، حنا كنتسناو ملي بغى يمشي رئيس الوداديه من بعد 12 سنة وحنا ساكنين الحمد لله، ساكنين مع الناس ديال البادية هنا طيبين، ما عمر شي واحد وصلنا، ما عمر شي واحد تجرأ علينا ولا شي حاجة. من بعد كي جا عندي السيد رئيس الوداديه اللي غادي يمشي ينسحب، قال لي يا بنتي شوفي دابا راك انت مخلصة كل شيء، ورا الوداديه انا غادي نخرج منها وراه غادي يدخل واحد اخر، راه ما كيتسالوك حتى شي ريال، ها الوعد ديالك، ها ال plan، ها الرخصة، ها القوانين الادارية، دار معايا الشهادة ادارية وتثبيت العنوان، كلشي درناه والحمد لله، سكننا بخير وعلى خير. كنتسناو هذاك رئيس الوداديه اللي كيدعي هو رئيس ثاني باش يدير شي مبادرة ويبان في هذيك التجزئة اللي فيها 45 دار، ويبان على ان انتم واش خاصكم شي حاجة، وحنا سكننا على اساس بان هاد البقع مجهزين، يعني les poteaux واقفين، les trottoirs مصوبين، ولكن هي راه ما كاينه حتى شي حاجة، la réception ما كايناش. حنا الحمد لله ساكنين في اوروبا ولكن فرحانين، قلنا ماشي مشكل كنجيو نتمتعوا في هذه العروبية، c'est pas grave. Alors اسيدي من بعد 10 سنين وحنا ساكنين لا ما هذيك الوقت اللي كانت دابا كتقولي عروبيه، لان كانت ديك الوقت الدروه الدنيا خاوية بوحدك اللي بانيه هنا. كانت عروبية، اول دار بشهادة الجميع وشهادة موالين اللي كيبيعوا les produits ديال هذا الحوانت باي واحد، اول دار تبنات في هذا الشارع كامل هي هذا البيت، وما عمر شي واحد وصلنا. واخا لاله نعيمه غنرجعوا شوية اللور، غنرجعوا شوية اللور البناء ديال الدار وكيفاش غيدخلكم هذاك الشيطان الادمي. بغينا نسمعوا القصة. حنا يا سيدي ملي بدينا كنبنيو باقي ما عندنا لا حس لا ديال، حنا كنجيو راكم عارفين الانسان المهاجر ما عندوش الوقت، هذاك الوقيت اللي كيجي كنديو فيه الواجب. وكاينه واحد اختي كانت مسؤولة اللي كتقابل، واحد الوقت كنتفاجئوا بواحد الانسان اللي هو قباص صحراوي كيجي يدق علينا هو وخوتو comme quoi باغي يدير القبص. حنا قلنا له ودي حنا ما واصلينش دابا للقبص، الدار باقي يلاه عاد كتبنى. بقى il a insisté كيجي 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 كيجي، ما نقول لك مرة ما نقول لك حتى وصل عشرات المرات ولا اكثر. شوية كيجيب واحد خو كيصاحب مع واحد الدري خويا اللي هو الصغير فينا. من بعد سيدي انا عطيته عهد، قلت له شوف سيدي انت دخلت شوف الدار راه فيها غير ما كاينش حس باش غيدار القبص. المهم الا كانت شي حاجة انا كان عاهدك، عطيته عهد اللي عطاه الله في القران سبحانه وتعالى، والذين عاهدوا اوفوا بعهودهم. عطيته عهد نهار بغينا نديروا القبص جبناه، دخلنا اخطر مجرم اخطر مجرم اخطر مجرم اللي وكلني السم القاتل هو ومراته، وتكرفس لي على عائلتي وتكرفس لي على خويا مسكين اليتيم اللي مربيه. كان معايا في فرنسا، ما بقاش مسكين. اش وقع لخوك؟ اكبر مجرم، ما عرفتش داروا ليه خوه، عطاه شي حاجة كلها، ما كيعقلش على راسو حتى كيطج. تكرفت عليا وعلى عائلتي. واش من الممكن انا كانسانه بنت، الحمد لله انا بنت المخزن وعارفه وكنقدر بلادي وكنقدر قوانين بلادي، حنا ماشي عايشين في الفوضى الحمد لله، وانا عايشه في دولة هي الحمد لله بالتقدير وبكل شي حاجة وبراسي مرفوع. كيفاش غادي نعطي سيارتي لواحد عاد نزلت ب5 ايام، نعطي سيارتي وراقي شكارتي وباسبوراتي كلشي بلا ما نشعر، يمشي بها للصحراء يديها 3 semaines، وحنا كنشوفوا دارنا 5 سنين. دخل عندنا là pour 15 jours، قال لنا غنكمل لكم l'appartement، حتى بقى 5 سنين هو معيش فينا ولادو بخمسة ومراته هي سبعه، pardon. واحد الوقت ولا كيدير اشهار comme quoi راه حنا بايعين ليه، حنا ما فراسناش، حتى عطاني السم القاتل اللي vraiment رجعت من الموت وما عارفاش انا واش واكله السم القاتل. غادي يديروا ليا في واحد الوقت اللي انا كنت في واحد، يعني في واحد الثقة تامه. المهم مشيت لفرنسا والحمد لله، الله اللي حاضر، ماشي فرنسا اللي داواتني. المهم كاين التطبيب، ما غاديش نكرو، ولكن الله سبحانه وتعالى. شنو نوع السم اللي لقاو عندك نعيمه باش المغاربة يسمعوه؟ والله العظيم، اقسم بالله الواحد الاحد القهار، انا السيد ما عنديش علاش غنكذب عليه ولا بي. انا ما مسالياش، انا مهاجرة ما مساليه لا ليه ولا المشاكل المحاكم ولا. عطاني السم القاتل ديال السم ديال الحناش. هاد الانسان اللي قدامكم واكله السم ديال الحناش. من بعد غادي يجي واحد الانسان مسكين غادي يتطوع، ولكن قال لي انا راه ما نقدرش عليه، راه عندك هاد السيد راه جاي باش ينصب عليكم وغادي لكم رزقكم وانتم كنشوفوكم. هذا هو اللي غيكشفوا لكم، انتم باقيين ما عارفين والو ديك الساعه. ما عارفين والو. خوينا الدار، دانينا الساروت ديال الدار، استغلنا واحد استغلال خطير حتى لدرجة انني جلست عند خويا في كازا، ما بقيتش كنجي للدار عام و3 سنين وهو كيستغل المكازا. تا جاو الناس ثاني قالوا لك اودي السيد راه خدام ليكم في المكازا، وحنا كنخلصوا داك الشيء ديال القوانين ديال الماء وهذا، وحنا ما كاينينش. كتجينا واحد القدر كبير، كتقول يا اختي، كنقول لها معليش خلصتي، راهم غالطين، معليش c'est pas grave، ما عندناش الوقت باش نجريو في ادارات ولا نسولوا هذاك الشيء، حنا كنجيو باش نرتاحوا في بلادنا ودرنا هاد سميتو فاش نرتاحوا هاد la retraite ديالنا على الاقل. عند الانسان راه ما دينا ديال حد، ما كنديو ديال حد، ما كان رافعين روسنا والفوق باننا مغاربة بالفور يا الشيفور. كل مغربي مغربي. بحال مثلا واحد الوليد كيمشي يقول انا ما كنسميهش حارق، انا كنسميه غادي ياخذ حقه ان شاء الله. اول حاجة كتخمم فيها انك دير مستقبل في بلادك ولبلادك. حنا الدار كتبقى مسدوده، كان عايش فيها خويا معمرها حتى مسكين دابا راه ما عرفتش داروا ليه طج. انا راني بين الموت والحياه. وهذا السيد في 2018 ملي جاو الناس نصحوني، عيطت ليه، قلت له ودي غتجيب لنا السوارت ديالنا، جابهم لي يعني بواحد العنصرية وما عجبوش الحال، وقال لي كيفاش ما كيفاش، قلت له لا ما كاين باس. انا خفت منه حيت شفتوه بحال شي واحد باغي يطلع عليك يقجك. المهم مشيت قدمت شكاية للسيد الوكيل اللي في مدينة برشيد، صيفطونا ال gendarmes، خلانا حتى مشاو، دار هذيك الشكاية ديالو، كتب عليها comme quoi. بعدا déjà ملي استدعوه ال gendarmes ما جا على 5 ايام ولا 6 ايام، تا قاد شغلو شوف اش غادي يقول عاد جا. ماشي le jour même اللي عيطوا عليه وانا كاينه عند gendarme ما جاش، من بعد 5 jours ولا 6 jours عاد دابا جا. d'accord مشينا حنا، c'est normal، حنا مهاجرين خصنا ضروري راه حق الهجرة علينا تا هو. voilà مشينا. ملي رجعت كنتفاجئ، مشيت سولت في المحكمة ديال برشيد، كنتفاجئ comme quoi راه قال لي القضية دخلت الحفظ، ما عندك والو. قلت لي كيفاش ما عندي؟ ودخلت عند رئيس المحكمه، قال لي لا لا عندك الحق تجبديها. مشيت كنجبد، لقيت واحد السيد اللي عنده الملفات ديال هذا الشيء ديال الحفظ، تعامل معايا بواحد المعاملة يعني من سيئه، بحال شي واحد شي كلب اللي جاي باغي الماكلة وما لقاش اللي يعطيها ليه. قلت له سيدي ما تعاملش معايا وما تهضرش معايا، كون جاية كندوز على حقي. قال لي سيروا انتم على اللي جاو، مهاجر مهاجر على اللي جاو، تقول هذا وكلني السم هذا وكلناه، سير لالا في حالاتك. تعامل معايا حاشاكم بحال شي comme un chien. ايوا هي هذيك، رجعت في حالتي، عاودت شكاية ثانية لان هذا السيد لقاني اللي خديت السوارت ديالنا وداك الشيء. قلنا ليه خوي لينا المكازا، قلنا ليه الله يسامح، سير في حالاتك، بيننا وبين نفسنا، الله ياخذ فيك الحق. واخا انا لقيت السم وداك الشيء، حيت في فرنسا ملي لقاو مثلا كيلقاو عندك شي تسمم او لا شي صدمة ولا حاجه، راه كيديروا معاك محضر، راه الاطباء اللي كيديروا معاك، هذوك les professeurs اللي داروا لك. خصهم يعرفوا منين. voilà le professeur كيقول لك madame presque دازو عندي واحد 4 ولا 5 personnes، كيقول لك قولي لنا كيفاش. قلت لهم ودي لا يمكن صدمه، ما عرفتش راسي كلت شي حاجة في شي بلاصه، انا ما كناكلش ماكله الزنقه، c'est-à-dire ما يمكنش نحط في راسي بان راجل كيقول لك انا حاج واللحية واصله حتى لهنا. وعيش فينا ولادو، داروا chantage. ولينا حنا ماشي بقينا مالين الدار، ولينا حنا باكين وكنشوفوا. استغلنا 5 سنين. واخا المرحلة ديال السم وهادي وعرفتوا شكونو وليتو رادين البال، شنو اللي وقع لك في 2019؟ المهم هاد السيد سيدي لقاني واحد النهار، قال لي: هادوك اللي جاو عندك وقالوا لك؟ قلت له: سيدي شوف، دابا سير في حالتك، الله يسامح، حنا ولاد. انا كنت نقول لكم هذيك الدار راه غزاويه، اللي جاي ياكل يشرب مرحبا به، اللي ما عندوش مرحبا به. يعني خدم لينا appartement، دا لينا presque 2 المليون و160، قريبه 3 المليون. قلنا ما كاين باس. قال لنا سلفونا، سلفناه 600,000. قلنا الله يسامح، ما يعطينا الثقة، ولينا بغينا عيب منا. قال لي: انا حالف. ولا عايش معاكم هو وولادو هنايا؟ عاش معانا، عاش فينا، جاب ثبتنا، جاب مراته ولادو، شوية جاب مو باه ومو باه. انا كنشهد والله العظيم والقران الحكيم الى مو باه عارفينه مشعوذ وعارفينه نصاب، لان كانوا عاطينه بيت في السطح وجراو عليه بربعه الاولاد، حتى دابا دار براكه في الخرجه ديال الدروه، voilà، sur la gauche فين كاينه المصلى ديال الدروه. ودابا راه ساكن في الدار ديال الاستاذ. هو كان كيقول لنا: شتي هاد الدار اللي انا ساكن فيها راه ديال واحد المراة كبيرة مسكينه، وماشي انا، غير صاحبي عاطيني. حنا دابا ما عرفناش واش ناصب على داك السيد تا هو الاستاذ. غادي نعرفوا الحقيقة والمخزن غادي يعرف ان شاء الله كل شيء. المهم حلف عليا يمين، قال لي: حتى نخويك الدروه وبيدك طوال. الوقيته فاش حيدتي ليه السوارت؟ voilà، ملي حيدتي السوار ديال الغاز، السوار ديال الدار. السيد راه ولا مول الدار، ما بقيناش حنا ماليها، ما بقيناش كنجيو ليها كاع. ملي طلعنا للسطح، السيد اللي عطانا الاشاره، طلعنا للسطح لقينا، اش غادي نقول لكم، صندوقه كدير تقريبا شي متر ولا اكثر وشي نص متر د العرض. لا اله الا الله، اش من شعوذه داير فيها فوق من السطح. حيدنا داك الشيء رغم هذا الشيء كامل ورغم التسمم، وخلينا، قلنا الله يجعل سيدي ربي هو يخلصو، حنا ما عندناش الوقت المحاكم. مشيتي في حالاتك. من بعد غادي يهددنا. ما دخلتهاش انا راسي، قلت الحمد لله حنا بدا بوريقاتنا، الناس كيعرفونا، شادين ثقة. انا كاع هضره دخلت ليا بحال شي دراري مثلا، mais هو فعلا خرجك طويله. voilà، فعلا غادي خرجنا طوال. في 2019 سافرنا نهار 22 في شهر 10 2019، نهار 23 غادي ندخلوا لل titre. غادي يجيب لنا عصابة كتكون من 12 واحد، والرئيس ديالهم هو رئيس الوداديه النجاح اللي في الدروه. رئيس الوداديه اللي نتوما شارين فيها؟ رئيس الوداديه. حتى هو دخل معاهم في هذا؟ حتى هو داخل، كيدعي بان الدار ديالو، بانه هو اللي بناها. بلاتي بلاتي، قبل ما نوصلوا لهذه المرحله، كيفاش تكتشفتوا هاد المسالة هذه؟ نتوما نهار 22 سافرتوا، فهمتي؟ عاودي لي ب les détails باش المغاربة كاملين يفهموا معاك. نهار 22 سافرتوا، اشنو اللي وقع حتى عرفتي وصلتي لهاد المرحله؟ نهار 22 سافرنا عادي، كاينين خوتي كيجيو للدار، كنعيشوا فيها، كيمشيو يجيو، الحمد لله. كل يعني حنا entre nous خوت، يمشيو كل واحد يمشي لكازا، نمشيو un peu partout، راه كنسدو، c'est normal، عادي. ما عمر شي واحد وصلنا، ما عمر ما نكذبوا حتى على شي واحد، ما عمر دبانه حطت لينا على الباب. كلشي كيحترمنا، حنا محترمين روسنا. باش غادي تعرف القضيه، le 22 حنا سافرنا، le 23 دار اللي دار. كانت اختي جات تطلع على الدار، هما كانوا مسافرين لطنجه، جاو غيطلعوا على الدار. امتى جات لها؟ جات لا، ما غاديش نقدر نثبت، لان انا جيت نهار 5 في شهر 11، وهي القضية دازت على 15 يوم، يعني هما دخلوا في المهم هي جات في دخلوا une semaine. ملي le 4، le 3، le 22، le 23، هما راه فرقعوا الباب ودخلوا للدار، كشطوها وبدلوا ليها القفل condamné. سيري معايا بشوية بشويه. اختك جات للدار؟ اختي غتجي للدار باش دي شي حوايج منها وتطلع عليها عادي، تاخذ غير شي حوايج، هي كاع ما غتطلع عليها لان حتى شي واحد ما كيوصلنا. بغات دير الساروت، ما بغاش يدخل لها، لقى الدار condamnée ومفرقعه ومحروق الباب. الباب. تتفاجات، اش غدير هيايا؟ ما دارت حتى شي حاجه. اول حاجة دارتها غتعيط ليا directement لفرنسا، قالت لي: اختي راه بغيت ندخل، لقيت الدار راه مبدلين لها القفوله وراه شعل العافيه، c'est-à-dire العافية كاينه في الباب، حيت هما داروا خيط ديال الضو فرقعوا به الباب. عاد واحد شوية هو يجي واحد السيد، قال له: ودي الدار راه كانوا غيدخلوا لكم واحد العصابه، ورا ال gendarmes غيطوا شي ناس جيرانكم، ورا ال gendarmes جاو وراهم شدوا متلبسين، يعني شدوا الكاميو عامر حوايج. شدوا الدار محلولة déjà، ملي قلبوا لقاوها محلوله، صافي 5 ايام وهي محلوله. هما كيتساراو فيها، داروا فيها اللي بغاو، وكانوا غاديين يسكنوا، كيتسناو باش يسكنوا. هذاك النهار اللي جات فيه اختي غاديين، c'est-à-dire صافي راه الدار ولات ديالهم، بدلوا لها القفوله كلشي. بالنسبة لهم حنا راه ما غنجيوش من فرنسا، ملي غنجيو راه غنلقاو ناس اخرين ساكنين ومشروع مديور، وشوف اش كانوا غيديروا فيها. فعلا ملي جاو ال gendarmes شدوهم متلبسين، c'est normal، داوهم، قالوا شكون نتوما؟ ما شكون نتوما؟ قالوا له ودي حنا مصيفطنا رئيس وداديه، كيقول هاد حنا صيفطناه باش نخويوها من الحوايج، الدار راه تباعت وهاد الدار راه ديال رئيس الوداديه، ها كاين ها الاسم ديالو، ها الاسم ديالو، ها الاسم ديالو، ها les renseignements. Justement عيطوا ليه، جا، السلام عليك. السلام سيدي، كيفاش هاد الدار؟ قال لي ما سيدي ديالي، انت اللي بانيها؟ قال لي ايه داري انا اللي بانيها. قال لي وهاد السيدة كتدعي بان كاين الجيران كيقولوا بان مولاتها في فرنسا. قال لي لا سيدي، انا داري ما كنعرف حتى شي وحده في فرنسا، ما عرفت حتى شي وحده ساكنه، والدار ديالي. تصنتوا ليه، صابوا المحضر، صيفطوه لمحكمة الجنايات. اولا بعدا نسينا واحد القضيه، ملي لقاو، c'est-à-dire ملي جاو les gendarmes من هذاك l'appel اللي عيطوا دوك الناس، ولقاو ال camion chargé، ولقاو البيبان محلولين، ولقاو الكراج يعني دايرين ثقبه منين داخلين، البيبان تاع les appartements مفروعين، tout ça. قالوا كيفاش؟ قال لي الدار ديال مولاها رئيس وداديه. غادي نعيطوا للسيد وكيل، ما كنعرفش انا شكون. المهم قالوا بان كيقولوا les gendarmes، قال لك عيطنا للمحكمة للسيد الوكيل، قال لهم غترجعوا هذوك الحوايج للدار الاخرين اللي بقاو، وغتسدوا الدار، وغادي نتحداو شي تيبانوا هما اليوم نشوفوا ديال من. صافي هي هذيك، المحضر مشى للسطات. جيت انا من فرنسا، مشينا تصنت لينا السيد الوكيل، يعني بان داك الشيء، كيقول الدار ديالي. من بعد القضية رجعت للتحقيق للبرشيد عند les gendarmes ديال la PJ، بانت القضية بان داك السيد لا علاقة ليه بالدار، ما كيعرف حتى مديور فيها، ما كيعرف حتى شي حاجة عليها، ما كيعرف حتى بابها فين جا. ما تعرفهاش حتى كيفاش مبنيه. ما كيعرفش حتى فين جا، ما عمر شحال فيها ديال البيوت. ما كيعرفش حتى الجليج اللي فيها، ما كيعرفش حتى les renseignements ديال اللوتيسما ديال 45 دار. هو عنده الناس اللي كيسخر كيجيو ليه. نقز هذاك السمسار، قال لهم هو اللي قال لي سير ليها. نقز هو رئيس وداديه، كيقول لهم لا راه هو اللي عنده الساروت. اذا حنا بالنسبة لينا راه باينين غير ثلاثة الناس. جينا نشوفوا لقى القضية فيها 12 ديال العصابه، 12 واحد. وانا كنأكد وكنأكد وكنشهد بها امام الله وامام المغاربه، وهذا كيبقى تقليد عليا، بان هذه القضية كلها طلعت من هذاك المعلم، اخر معلم دخل عندنا قص علينا، سحار مشعوذ، وهو راه فقيه خطير، هو من اخطر الطلبه. نجس لي القران، كب عليه النجاسه، والتسبيح ديالي كب عليه النجاسه، باش ما نبقاش نقرب انا للقران، نتحمى بهذاك القران اللي انا ربي حاميني به. عرفني انا حامله القران، ما كنتفرقش عليه، ما يمكنش ليا نتفرق على القران ديالي، ما يمكنش ليا نتفرق على التسبيح ديالي، وكريمه والله كيشهد بهذا. لقيتو شي حوايج ديال الشعوذة مدفونين عندكم في الدار؟ لقينا، وعندي الدليل، كلشي مصور، كلشي عندي الدليل، غادي نوريه لكم. حنا الدار حافرينها قدام الدار، كل نهار كنجبدو. ودابا المشكل حاطين لينا عساس قدام الباب، وهو اللي جاب هذا العساس، امتى خرجنا امتى دخلنا، وكيدعي وباقيين باغيين يهجموا على الدار. دابا القضية في الجنايات وفي التحقيق، c'est normal، انا ما غاديش ندخل في خدمة ديال واحد السيد الوكيل، راه داير الخدمة ديالو، حيت هما اللي مخربقين، شي مدرقينو شي مهربينو، باش القضية يخربقوا هما في برشيد، لانهم داخلين باغيين يديو الدار صحه، باغيين يديوها صحه، وهما راه ما غيديوهاش، ما غاديش. الدار قلتي لي déjà باعوها. بس هذا اللي كيدعي رئيس الوداديه اللي انا ما كنعرفوش، شهد عند les gendarmes في اول لحظة بان الدار تباعت. في الاخر ملي دزنا في التحقيق راه قال لي الدار هادو اللي جابوني قالوا لي راه الدار عخاويه، وهاد وراه ما فيها حتى واحد، وهذه راه ما كتدخلش المغرب. بداو بيناتهم قدام التحقيق داكشي تبرق. وكتشهد، انا شهدت بان السيد ما كنعرفوش، c'est vrai ما كنعرفوش. والسيد الوكيل لقى عليه السؤال، قال لي السيد كان ما شاريش من عنده، ساليه عند فلان بن فلان. قال لي هذا الشيء كان؟ قال لي ايه كاين. قال لي والساروت تاع الدار عند من؟ قال لي عند السمسار. السمسار كيقول لي لا عند رئيس الوداديه. رئيس الوداديه كيقول عند السمسار. السمسار كيقول لي لا راه واحد اللي هربان. المهم بداو كيتراشقوا مع بعضياتهم، كيلصقوا لبعضياتهم. اختي نعيمه، سمعنا القصة ديالك، هي من اخيب القصص. وانا اللي غنقول للمغاربة لو كان تسمعوا les détails، راه القصة طويلة ديال الاخت نعيمه، لو كان تسمعوا les détails لو كان ما يديكمش النعاس. اختي نعيمه، شنو هي الرسالة ديالك؟ الرسالة ديالي. كنصيفط واحد النداء السيد الوكيل المحترم اللي في مدينة برشيد، بأنها أنا راه مهاجرة 30 سنة، وما يمكنش مهاجرة 30 سنة ما تكونش عندها حتى براكه في المغرب، مستحيل. بان هذا السيد راه تعدى عليا بالشعوذه وباغي يقتلني بالشعوذه، وعندي اليتامى وعندي امي مرا كبيرة. هذا السيد راه تكرفس علينا تكرفيس، واليوم نعم سيدي راهم خلاو على قسم الجنايات وخلاو على التحقيق ديال السيد الوكيل اللي في مدينة سطات، ودابا جاو عندكم وراهم داخلين عصابة خطيرة اللي منهم رئيس الوداديه، راهم كيخربقوا. وقال لك نعم سيدي comme quoi داروا رسالة استعجاليه باش نخويو لهم الدار ديالهم. ايوا كنتمنى منك يا سيدي الوكيل المحترم انك تنتبه لهذه القضية وتاخذ لنا حقنا، وراه كلشي غادي يبان. اي حاجة طلبتوها منا حنا on est prêt، زعما ما عندنا حتى شي مشكل الحمد لله. سيدي الوكيل، انا سمعت عليك انسان نزيه، سمعتك انسان كتحب بلادك، حيت اللي كيحب بلادو هو اللي كيبغى لها الخير وكيحكم بالنزاهه ديالو. حنا الحمد لله كنحبوا بلادنا، درنا فيها الاثار، حطينا فيها رجلينا، ما بغيناش نخليو، راه نقدروا نعيشوا في ديك البلاد اللي عايشين فيها معززين مكرمين. الراقبه كيتسناك في اي دولة، حتى واحد ما لا تدري نفس باي ارض تموت، حتى شي واحد ما عارف راسو متى غادي يموت. اليوم سيدي الوكيل فكني من هذا المجرم، فكني من هذا القتال، فكني من هذا السحار، فكني من هذا المشعوذ اللي كيطاول علينا وحقرنا حنا كمهاجرين. فكني منه سيدي، راه راه كيقتل فيا، فكني منه سيدي، انا مزوقه، فكني منه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أعزائي المشاهدين، كيف ما سمعتوا ف الأخت نعيمة كتعاني معاناة قوية وشديدة مع داكشي اللي دار ليها هاد الساحر، هاد المشعوذ اللي كان دخل عندها. ولكن الحمد لله فهي بإيمانها القوي بالله عز وجل وبلقائها بالناس المزيانين قدرات تجاوز هذه المرحلة. وهذا message لهذا المشعوذ غير يكون هاني، كاع الناس اللي ايمانهم قوي بالله عز وجل راه ما عندهم ما يدير لهم. وكذلك رسالتنا للقضاء المغربي النزيه انه ينصف هذه السيدة ويعطيها حقها. وهاد الناس هما ياخذوا الجزاء ديالهم. رئيس الوداديه اللي حاول انه ينصب على هاد السيدة رغم العلم ديالو بان هاد السيدة كانت ساكنة وهو تيقول ما ساكناش. وكذلك ما غنساش واحد النقطة اللي عاودتها لي الاخت نعيمه وضروري ما نجبدها، وهو القائد ديال المنطقة. القائد ديال المنطقة اللي اصبح متواطئا مع هاد العصابة. ملي مشات الاخت نعيمه باش تعاود شهادة السكنة للام ديالها كيرفض يسلمها شهادة السكنة وكيقول لها انت ما ساكناش هنا. هاد السيد هذا تيقول لها ما ساكناش هنا، لان هاد السيد ما عندوش حق يقول لها ما ساكناش لانها باقا ساكنة وحنا عندها في الدار. ثانيا القضاء باقي ما صدرش الكلمة ديالو باش هاد السيد يقول لها ما ساكناش، باقي القضاء ما قالش ليها انت ما ساكناش. هادي النهار اللي يقول لها القضاء انت ما ساكناش هنا، عاد القائد ممكن انه يرفض يسلمها شهادة السكنة. اذا هذا غنعتبروه تواطؤ منه مع هاد العصابة. كنتمناو من وزير الداخلية انه يتدخل على الخط، وعامل صاحب الجلاله على برشيد سطات انه يدخل على الخط، لان هذه مسالة اللي خطيرة شيئا ما، واللي ما يقبلها حتى شي مغربي، ان يولي قائد متواطئ مع عصابة اجراميه اللي بغات تنصب على السيدة، فهذا تا هو كيدفعها انها تخرج من الدار، تقول لها خرجي ما عندك لا ورقة لا جوج. اعزائي المشاهدين غنخلي التعليق لكم. كان معكم في التعليق الحراب عبد الكبير، وراء الكاميرا سفيان مستقيم. الى اللقاء.